شو؟ وينك انت وين؟ انا هون بالصالون. إيه غمض عيونك، غمض عيونك. غمض عيوني؟ ايه وقفي وقفي كمان. لا طيب يا غمض عيونك ولا ما بفوت. غمضتهم. أنجولينا لا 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 لا. شو؟ خليكي هيك، خليكي هيك، ما تخافي. ليه بدي خاف؟ لأنه هيدي بدها تعمل لك shock قد ما رح تنبسطي. شو هي؟ شو هيدا الشيب؟ شفتي ما أحلى؟ افتحي ايديك. يا هيدا مين هيدا؟ لا هيدا سام حبيبي، ما أحلاها. تعقد عاتي. شفتي ما أحلاها؟ حبيبي ما تشدي على رقبتها هيك، خليها هي تسرح. حياتي تسرحي حياتي. شفتي ما أحلاها؟ كيف لقيتي لها ال surprise؟ هيدا اللي تعقد. لكي بتبوس، بوس سام. بوس يا مقديوم مقديوم. شفتي ما أحلاها؟ كثير حلوة. يلا دقيقة بس لفوت جيب شغلة. ايه حياتي. يلا انبسطي فيها. حياتي ياي ياي. عادل عادل عادل. شوفي شوفي شوفي، شو بكي شو بكي؟ عضتي؟ لا لا ما عضتني. سام ما بيعض. شوفي صرصور لك صرصور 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 عادل صرصور. بس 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 بس، روقي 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 روقي. شوفي صرصوروني لك وين صرصور؟ شو عم تقول؟ صرصور؟ صرصور صرصور فزيتي على الكنباية؟ ايه صرصور كثير بخاف من صرصور عادل. اللي حاطة حية تلف على رقبتك وتخنقك في حاطة حية على رقبتك يا حية، خفتي من الصرصور؟ قلت له عادل قلت له كثير بخاف من الصرصور، قلت له. اه يا بيلي.